اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا ناس الخير. صح تربحوا من صلاة النبي. احنا عندنا هذا احنا واش قدرنا نديرو، جبنا هذا الخريدات وفتحنا هذا الحوينيته صغيرة تاع الخرده هذه تاع ال ferraille هذا. معناتها احنا رانا سعينا ودرنا حوينيته نسترزقوا بها ربي، وخيوتنا ثاني كي يجوا يدوا حاجة من عندنا منا يدوها القنطرة صحيحه. قال لي ودي رانا جيت وشريت من حانوت، معناتها تجي مضمون. هذه اللي نعرفوها. واش نقول لخيوتي، احنا السومه اللي عندنا احنا هنا، السومه اللي رانا دايرينها هنا، السومه هذه راه ما كانش وحده اخرى. وحنا نتحداكم ونتحداو هذوك اللي يهضروا بزاف، ونتحدى هذوك اللي عندهم الصفحات الوهمية. السومات تاوعنا اللي هنا اللي اللي عندنا هنايا يشوفوا ما اقل منهم في السومه ويطلعها في التعليق. قال يا ودي كاينه افيو خط هذه اقل من هذه في السومه، هي والو. تستفاد عزيزي المشاهد، واللي راه يشاهد فينا يستفاد، وانت اللي عندك واحدة خط هذه اقل منها في السومه، ثاني الله يبارك تبيعها وتسترزق ربي. فعليه هذو الخريدات اللي عندنا وهذا المكيتيب اللي عندنا، واللي شايف وحده قاليه زايدة في السعر تاعها يلقى لنا قال كاينه وحده خير منها باقل من السومه، ويكتب لنا الرقم تاع السيد تستفاد عزيزي المشاهد. وكي تعود تقول هذا ال matériel راه زايد السومه، ماذا بينا نستفادوا من بعضنا باه نعرفوا ولا صح. اليوم راح ندير لكم promotion خاصة، promotion زين باه ما تلقاوش. هذو الاخرين كاين هذه الافيو. افتح لي الماله، شوف افتح لي الماله نوريهم القصعه. شوف المفتاح راه هذه l'accident ما فيهاش، هذه l'accident ما فيهاش، السطحه مش مسبوقة، الماله مش مسبوقة، فيها تقريب حزام، تقريب حنا نقولوا حزام على برا، فيها تريج دريج. ها هوينا الطاسوات ما تفتحش، خلاص بالمفتاح تفتح بالمفتاح. هذه راها la toute، هذه راها la toute، راه فيها كاع الزقايق. الطاسوات تاعها d'origine تاعها تاع الدار مش مخروبين. هذه فيها كاع تينا زقايق، فيها الغاز. صح هنا ما فيهاش السبيقه. هنا الداخل ما فيهمش، صاير داير دور عليهم كاع عزيزي المشاهد. وش نقول لكم، فيها هذا شوية نقرات تاع فروه، هذه راها الاخر التواسات. خاصها la pâte، خاصها النقاء، خاصها الخريده تاع زوال. افتح لي capot، الله يفتح عليك الشيخ باه تقابلي مني. ال capot فيها سبيقه، خريده تاع زوالي، العظمة تاعها زينة، دقادقها هنا الداخل ها همي، ها طاسوات d'origine تاعها مش معاودين. الموتور لاباس به، الباطا لاباس بها، تمشي هايلة كوكا كولا. واش نقول لخيوتي، هذه خريده راها عندنا هنا، السومه ذاك نوروها لكم مش مشكل، في التالي فيديو ندير لكم كاع الاسوام ما تقلقوش رواحكم. عندنا هذه الاكسنت، كاين اللي تفرج الفيديو القديم تاعك وكاين اللي تفرج جديد. صح حنا قلنا فيها les ailes l'arrière فقط، فيها les ailes l'arrière، فيها هنا قرصة شوية في الاخرى، وفيها واحد ال raccord هي في السطحه. بصح كي تجي هنا تشوف، كي تجي تشوف هنا ها هما هنا هادو لاباس بهم، معناتها السطحه كي تعود مسبوقة والعرس هنا زينين، هنايا لاباس بهم. فيها نقره هذه ماهيش اللي ضارة، هذه ثاني مش ضارة، ها لاباس، طاسواتها زينين. الضرب قدامي ما كانش، الخلفي فيها متوشيه هنايا ومن هي شوي شوي، بصح مش ضرب و accident ومقطعه ولا soudure، ما كانش باذن الله الرحمن الرحيم. عندنا هذه فيها ال peinture على برا، بصح l'accident ما فيهاش، السطحه العرس جدراتها، القصعه l'arrière فيها قريصه خفيفة ماشي اللي ضارة، ال sachet تحتاني، الموتور الباطا suspension خيرات. هذه ما عندك ما تقلب، ما عندك ما تعيب فيها. هذه صندوقها نظيف نظيف وحلو ولونها زين هايل، كوكا كولا زينة. موتورها زين، ناحية لها ال courroie تاع l'assister ناشفة، العظمة تاعها ناشفة زينة. كاين واحد ال matériel، كاين اللي فيه السبيقه وزين، وكاين اللي ما فيه السبيقه ومهدرع به. ها من الداخل هنا كاع تصوير، ها هذه كاع كيما راك تشوفيها هاك صاير داير صح. ذاك نقول لكم السومه ثاني، هذه ذاك نقول لكم السومه. دروك نروحوا من هاي عندنا هذه الماروتيزان، هذه الماروتيزان تقريب فيها حزام، تقريب فيها حزام. عندنا هذه اللي لعبتها كومبيس، ها هي وينه ثاني، فيها ضريبة هنا قرا هنايا، وفيها شوية الفوق في الطوال هيه. هذا حديث مولاها، معناتها عزيزي المشاهد انا راني مانيش كاسب ال matériel، هذا ال matériel مانيش كاسب، راني نوريكم وراني نقول لخيوتي واش راه يبان لي. هذا جداله زينة وفيها هذيك ضريبة هي، شفتوها راهي، الموتور هذا لاباس به، suspension زينة، الشوفاج فيها ال bricole بصح لاباس بها، مقبولة الشكل صح. عندنا 205 العظمة ثاني تاعها ناشفة زينة ما شاء الله، الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. الموتور فيها طالبو، هاي numéro ها زين، امورها كاع زينة. السومه ثاني هشيشه تاع زوالي، هشيشه ياسر صح. عندنا هذه العظمة بال garantie، الموتور لاباس به، اللباطه لاباس بها، نص عمر لاباس لاباس، خيرات، حنا نقولوا زينة، حنا نقولوا زينة. الجيطه كذلك نفس الهضرة عليها، فيها essence gaz. هذيك اللي حذاها essence، العظمة زينة ثاني ما شاء الله، هذه العظمة تاعها ناشفة، هذه راه كانت مازوت ودير لها essence صح. اروح ندورو دروك هسه نطلعوا فوق الكرسي هذا ونوريكم الاسواق. به يا جماعة الخير، اللي راه جاي من بعيد مرحبا به. كاينه هذيك الافيو وهذه والاكسنت والكليو، هذو راح ندير لهم سومه واحدة، معناتها اللي راه جاي راح ندير له سومه واحدة عليها، سومه واحدة، خير واختار اللي عجبتك في ربعه هذو اديها. 78 على جهة، 78 مليون على جهة، معناتها تعجبك كليو اديها ب 78، تعجبك هذيك اديها ب 8، الله يعاونك. المهم هذو ربعه ب 78، هذو ربعه ب 78 صح. هذه كاتب 40، هاي 35، هاي الزوال. واللي عنده وحده اختها 35 يا خويا قدمها هنا، مرحبا بك، خلينا نشوفوا، خلينا نستفادوا منك. هذيك هاي وين 45 وفيها المساعدة، هذيك 60 وفيها المساعدة، هذه 35 مليون، 35 مليون. هذيك كنا مطلعينها 55، البيع تاعها ب 52 برك. هاي اللي يحب يجي مرحبا به. وهذا اللي طقنا عليها عز المشاهد، هذا اللي طقنا عليه، هذا الكراج اللي راكم تشوفوا فيه الشبر هذا، وراهم مش مخلينا حتى نخدم. هاي ومرحبا بالجميع. والحديث تاع التعليقات راه كل واحد واش يقول. كاين اللي يجي عندي ويجيب لي هنا مثلا في كروسه تاع 70 ولا 75 ولا 78، يقول لي نعطيك 60 وتبقى لك الباقي. يا جماعة الخير، انا جماعة اللي راني شاد لهم fiche contrôle، ارواحوا ادوا fiche contrôle تاعكم واعطوني رزيقي، انا راهم دراهمي برا. وسمحونا يا جماعة، اللي يجي يقول لك يا ودي خاصني فوق ال 15 فوق ال 20 مليون ما نقدرش، انا كنت خصك حاجة قليله معليش نقدر ندير معاك، وراهم ماكلين كاع والحمد لله يا ربي. وحنا ان شاء الله بربي رانا كلامتنا مسامحين كاع الناس، وربي يحفظكم ومرحبا بالجميع والسلام عليكم.